ويا الصالح يا الصالح، ويانا القمح المريولي. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أهلا يما، لاباس؟ شوفي يما، اليوم ما ديري والو، روحي حكمي الصالون، دوك نجيب لك كاس قهوة، غير ريحي reposez. ها بنتي، وش بيك؟ ها بنتي، راكي مريضة، نديك للطبيب. ها بنتي، ذاك ما خذا، قولي الناس بسم الله الرحمن الرحيم. يا خي يما، وش بيك؟ ما راني مريضة ما جاني الهبال يا مدام. انا اليوم حبيت نقلشك، اليوم ماشي كل يوم، اليوم روحي ريحي، ديري رجل على رجل و commandez، اليوم كلش عليا. ما كيش normal، ما كيش normal يا بنتي، ضربوك ذوك الناس، لازم نعيط لباباك يجيب لنا راقي. يا بنتي، وش بيك؟ يا خي ما وش بيك؟ ما على بالكش بلي زعما تاع دار ولا؟ هاني قلت لك اما روحي ريحي وكنجيب لك فنجان قهوه. حنطيب الروز، مليح ولا ماشي مليح؟ وش من حمار مات يا بنتي؟ ما كيش موالفه.